Salam alaikum, ça fait plaisir de vous accueillir dans une nouvelle session de votre émission Arsmak. J'espère que la journée s'est super bien passée. الناس اللي خارجين من الخدمة après longue journée de travail. مرحبا بكم غنستنيوكم غنمزقوكم et surtout غنوصلوكم tranquillement حتى للدار. عينيكم على الطريق ودنيكم معنا parce que اليوم on a le plaisir d'avoir deux pour le prix d'un et deux artistes. كل واحد بالعالم ديالو كل واحد avec النوتوريتي ديالو كل واحد avec la voix, la prestance et surtout l'élégance ديالو. On a le plaisir d'avoir sur le plateau Younes Mourchato et Abel Abd sur Medina FM. Aïe, ce jour on est content. Le standard est ouvert au 05 35 40 11 12 05 35 40 11 12. Les appels ديالكم مرحبا بهم. Dédicace, poser une question, juste dire bonsoir c'est possible. الناس مرحبا بكم خي يونس. خويا انا فرحان بزاف باش نكون معكم مزيان نكون معكم هنا في ميدينا اف ام. كنشكر المستمعين اللي غيسمعونا فين ما كانوا في المغرب ولا خارج المغرب، فين ما كانوا في طوموبيلاتهم، فين ما كانوا، كنبلغ لهم سلامي الحار وانا فرحان بزاف باش نكون معكم اليوم. سي ان بليزير، ميرسي ديت فونو. عيط طلق قلتي فامونوس يلا طحن دردق. بارك الله فيك، سي توجور ان بليزير. صافا ميرسي انفينيمون خويا، صافي بليزير. بارك الله فيك. لا سي جونتي اخويا سيدي عثمان. وقيله الوحيده اللي كتقول لك عثمان. عثمان زوينه، كتخرج كي العسل الله العظيم بالله. نقول لمرتي تعيط لي عثمان زوينه. صافي دابا فكرين غير عثمان. الله يحفظك. صافا كلشي بخير؟ صافا. مرحبا بك، ميرسي d'être venu aussi. Merci à vous pour l'invitation d'abord. Anna, ça me fait toujours plaisir d'être à Meknes parce que c'est ma deuxième fois à Meknes pour un passage de radio et même pour une prestation c'est la première fois عندي ان شاء الله. وما تنسيناش ها. لا. من بعد تبقاي تغلطي تقلبي الفيس علينا. ما تنساش هكذا من الخير. لا الله يخلينا في صباحنا. ميرسي بوكو. مرحبا بكم بجوج خي يونس. الله يحفظك خويا عثمان. ولد با مكنا يعني بوكو دو سوفنير في المدينه، يعني الناس مكناس كيعرفوك تقريبا لا جونيس اللي عندي لا ميم جينيراسيون كيعرفوك مزيان. القرايه ديالي كامله دوزتها هنا، الاصدقاء ديالي كاملين كاينين هنايا اللي كبرت معاهم واللي دوزت معاهم الطفوله ديالي. كونسيرفاتوار فين قريت راه ما بعيدش بزاف، دونك انا فرحان بزاف. الحمد لله. مرحبا بك اخويا، وحنا فرحانين بالسكسي ديالك. مرحبا انك هاز درابو د مدينه مكناس، سورتو لي درابو د لا كولور ماروكان، تبارك الله عليك. لا يحشمنا اخويا. مرحبا صافي بليزير. عابر لاس طنجاويه العويوله. وين القضيه؟ الناس يتسناوكم والشتا كطيح وكذا. فرحوهم شي شويه، بقاو كيتسناونا مساكن في الشتا، صافي فريمون بليزير. وين يا اخي زعما تبارك الله الرعدات ضربه دابا والناس جالسين، الحب الناس زوينه صح. والله الا صافي بليزير. هذا هو راس المال. بقاو فيا باغي نتصور معاهم كاملين، ما قدنيش الوقت، خصني نبقى كل مره. لا شاك فوا نديرو اون فا فيغ ان بتي بريك اشاك فوا تخرج ان شاء الله ان شاء الله باش شاكان ياخذ حقه. 05 35 40 11 سي ستاندار 05 35 40 11 12. On a passé I love you ونهضروا عليه اون بروميير، واخا تنقولوا ليديز فيرست مي اون فا نخليو المساواة دابا. مساواة ياك؟ مساواة. واخا ما يطلعكش الدم، مزيانه القضيه. قالونتري معليش هي دابا سي اون فام غالونت دابا فهمتي. سي اون فام غالونت. اون اي توس باغي. مرحبا. دونك خي يونس اي لوف يو مورسو جديد مكتوب في السلوفان على صوص يونس توجور. على صوص يونس اكزاكتومون. 6 millions et 100 000 vues en une semaine. Exactement. C'est un très bon record, machallah. C'est vraiment grâce à tous ceux qui nous encouragent depuis le début, ceux qui nous soutiennent. وهذا فضل الحمد لله، فرحانين بزاف به بهذا النجاح هذا. الاغنيه تمشات بزاف، كانت لا سويت ديال مول شاطو الى فان تاع هاد ليستواغ هادي. في الاول بغات مول شاطو اللي عنده باطو، ابري مشات مع مول شاطو ولاحظت بان السعاده ما كايناش في زعما من مور الفلوس وداك الشيء، ويعني عرفات بان فهمات بان السعاده كاينه في البساطه وفي التبوغاس. البساطه والتبوغاس اسير لك ياك. ستر عليك. يلا تسولوا اسكو سي فري، اسكو سي فري. On ne peut pas acheter le bonheur ou l'amour بفلوس. دونك في الاخر رجعات عند موتور السونتر واو وسالت القصه. ديريكسيون لاكوت. ان توكا كليب زوين، مورسو تري تري ريبريزونتاتيف ديال نقولوا لي جون اكطويلمون اللي عندهم مع les idées un peu extravagantes, داكشي رومانتيك وكذا. دونك ليدي دو كليب كيفاش جاتكم باش تخدموا ان كليب باغي؟ ليدي ديال الكليب ولا ديال لا شونسون؟ لا ديال الكليب، لا شونسون بوحدها. ديال الكليب جي ترافاي افيك لا ميم ايكيب كو مول شاتو. جات الفكره باش نلخصوا زعما الحياه نتاع واحد الشاب في مدينه ديال الدار البيضاء. ما عمر ما صورنا في الدار البيضاء. صورنا في الحبوس وصورنا في الرقوبه اللي كتشوف الرقوبه جامع المسجد الحسن الثاني. كانوا دي زيماج اللي هما زعما زوينين. عجبتني الركبه ديال السونتر هنايا ديال السونتر فوالا.
هذيك التركيبه نقيه هذيك لو شارم تاع لو شارم اللي هادشي هذا هو كامل اللي عطى لو شارم لو كليب وعطى له الشارم لا شونسون. هذاك الميساج اللي نقدروا نستخلصوا من المورسو بحاجه قليله نقدروا نخلقوا السعاده. هي السعاده كاينه في بساطه باين خص يكون عندنا شويه القناعه وصافي. داكشي نيت يعني السعاده تقدر تكون السعاده هي في لا فاسون دو فيفغ الانسان كومون خص يكون هذاك لو سافوار فيفغ خص يكون الانسان كيعرف يعيش ما كيما كانت حياته ولا كان كيعرف يعيش غادي يكون سعيد في الحياه. عابر شتي لو مورسو شتي الكليب سمعتيه؟ وي شفته في هولندا. يا سلام الله يحفظك والله الا جو سوي بعدا جو سوي تري فير دو يونس. بارك الله فيك عابر aussi. On s'est rencontrés des émissions où déjà أنا كنعرف زعما même le passage de Voice, Casting Star et beaucoup de choses. Donc c'est une personne qui a beaucoup travaillé pour sa carrière et c'est mérité en fait. Donc je te félicite devant tout le monde. Et je te souhaite une très très bonne continuation et je suis fan d'abord et tu le sais. C'est magnifique ça, respect artistique, respect personnel, parce qu'il est artiste, je peux pas dire je peux pas dire le contraire parce qu'il est artiste. Le mec il sait ce qu'il fait avec une très très belle voix. C'est grâce à des encouragements هكذا qu'on avance. هو اللي زوين انه تومر فهمتيني انا عارف ليستوار ديال يونس راه ما جاش وبان سي الحلاوه في راسك هذيك هي الحلاوه هذيك هي الحلاوه ولكن بزاف ديال لي زارتيست ما عارفينش بلا سي لا بيرسيفيرونس كي باي وتبارك الله انا جو ريسبكت طون كوراج فهمتيني يعني بزاف الناس بلاصتك كانوا يلاشيو لافير alors que انت قبضتي وتقتي في راسك وكملتي سا با ايتي فاسيل انا عارف فاسيل كانوا دي اكسبيريونس اللي جعلوني نكتب اغاني بحال رمضان اللي بعيد على احبابه كيفوت رمضان كتبت الالبوم الاول سفر هذا الشيء هذا كامل جعل باش يكون واحد لي فونداسيون سوليد لا كارير تكون عندها دي فونداسيون سوليد ويكون ان فيكو كي ترادوي اون شون اون ميوزيك هذا الشيء هذا كامل ça m'a permis vraiment de percer dans fondation super solide mais aussi tu as bien travaillé ta voix يعني ما كانش سهل انا عاقل الليالي وقدام اللي يسموا اسماعيل وفي الخصا وفين ما كنتي سي فريمون بليزير يعني avec là c'était un entraînement لا mais c'était ça vraiment l'école de la vie فهمتيني فين ما كان كيغني والناس وحب الناس وغنينا يونس يغني الناس انا غنيت انا وكيعطيك اكزاكتومون هذا كامل جعل باش تكون واحد ليكسبيريونس اللي هي كبيره في بحال شي كويري دوز التيرانات ديال الحمري كامل ولا كيلعب في الكازون عادي ساهل سي نورمال كاين ولا ما كاينش انت كويرات فهمني صح لا هو جبتيها من الاخر كيجي الكوضه الساهل صعيب نفهم هذا الشيء لا سي فري يقول لك بان في الاخر كتبقى لا ميور ايكول سي ليكول دو لا رue لا براتيك جو بونس كو ميم عبير دستي هاد القضيه باسكو tu as beaucoup pratiqué tu as beaucoup donné de toi-même ودابا الحمد لله justement tu viens avec un album اللي صورتيه avec l'orchestre d'Amsterdam Andalous donc ce qui n'est pas rien 14 titres تبارك الله هضرينا على الاكسبيريونس باش نعرفوا شنو البلان. دابور نبغي نشكر الناس اللي تعاملوا معايا في هذاك لو سي دي باسكو سي مون بروميير بيبي انا بالنسبه لي الناس الكومونس الله يبارك فيك بصح صافي لونطون كو جو فولي انغوجيستري شي حاجه ودائما كانت الظروف ما كتخلينيش نسجل ولا انا حتى الافكار كانوا عندي شويه مرونه سي ماتنون كو عاد بديت كنعرف راسي بوتيت ا بوتي انا براسي جو سوي اون ديكوفيرت دو سوا ميم Donc, cette l'expérience, c'était après des tournées, on a travaillé des tournées avec l'orchestre andalous d'Amsterdam. هذاك الشيء اللي خلاهم انهم يثقوا فيا pour ce projet de CD اللي هو le premier CD حتى de l'association ديال l'orchestre. Et voilà, donc الفكرة كانت انهم يعتمدوا على الموسيقيين المغاربه المقيمين في اوروبا اللي باقيين محافظين على التراث المغربي ولا المغاربي en général. Et aussi, c'était une collaboration avec des étrangers, les عايشين تما, اللي حتى هما, ils ont partagé معنا هذاك بحال تقول on a trouvé le lien musical entre nous et un juste milieu. L'occidental مع l'andalou, on a essayé de trouver un lien entre les deux styles. En tout cas, c'est une grande expérience humaine بالنسبة لك justement et musicale parce oui, c'est empreinte en fait. بحال إلا هاد السيدي هذا بحال إلا طبعت به, ce que je voulais montrer aux gens depuis toujours, c'est un répertoire andalou riche, بغيتو يوصل للناس et puis après je sais pas ce qui va se passer. On sent que tu aimes l'Andalous بزاف الموسيقى الأندلسية تحماق عليها.
J'adore la musique andalouse, c'est une musique très très riche. Elle a un rapport très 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 proche à la musique flamenco, à la musique méditerranéenne en général. Et ça, ce que j'adore, il y a la fusion, c'est ce que j'aime. Ma chérie, l'andalous sec, ok, pur, bdit bih, ولكن après, qui je avec le mélange, avec le voyage entre plusieurs styles, c'est ce que j'adore. Donc tu aimes bien fusionner les trucs. Oui. Fusion, mais الفيزيون اللي كتجي اللي بعقله ماشي اي حاجه نقدروا نفيزيونيوها. Un album de 14 titres avec l'orchestre andalous d'Amsterdam. D'abord c'est قلتي الناس الجاليه المغربيه اللي محافظين على التراث ساكنين تما avec même des étrangers qui ont pu avoir le rythme plus ou moins maghribi latino كذا. Donc علاش tu as fait ce choix et un album alors que tout le monde fonctionne par single et tout le monde suit le courant précis. علاش انت خديتي هذا الرهان هذا؟ حيتاش بون انا depuis le début de ma carrière je suis toujours au début صراحه باقا كنعتبر راسي دائما في الاول طونك باقا كنتعلم من دائما كان عندي الهدف انني نخلي شي حاجه في الارشيف دائما نخلي شي حاجه في لو ريجستر c'est vrai c'est bien de faire des singles وابري تجمعهم وتعمل ان البوم اوكي ان بيست اوف زعما نقولوا وي انا قلت لك قبيله لومبرانت ديالي في الموسيقى الاندلسيه ولا الموسيقى التراثيه اون جينيرال المغاربيه كان خصني لازم نسجل ان سي دي باش نقدر نقول لك داك الساعه نسالي مع لي ريبريز ونبدا في شي حاجه افيك بلوس دو كرياتيفيتي. داكور يونس نتايا في هاد لوبتيك ديال البوم ولا حيت نتايا لونسيان ايكول انت ودابا tu لونسيان ايكول جي في دو البوم ديجا جوستومون ولكن اكطويلمون tu n'es plus dans une optique d'album ولا مازال بلوس سينجل بار سينجل شنو الاستراتيجيه ديالك؟ دابا انا جو مادابت لا سيتوياسيون ديال اليوم الحاله ديال اليوم الناس كلشي كتخرج لي سينجل دونك انا عندي ديجا دوز البوم الالبوم سفر اللي كان كيعاود القصه ديالي حيت الهجره وكذا حيت هاجرت من المغرب اللي هي البلاد ديالي لفرنسا وبديت كنعاود القصه ديال واحد ما عنده لا اوراق لا والو كوم فا باسي رمضان زعما مع ما كايناش العائله ما كاين هذه ما كاين حتى شي حاجه هادي ضربتها مع شي شويه وهذا الشيء هذا كان ديفيسيل نتفق معك اكزاكتومون بغيت نحاول يكون هذاك لو فيكو يكون زعما بالموسيقى يكون ترادوي للموسيقى صوبت هذا الالبوم هذا كانت مشى مزيان هذا الالبوم كانت فيه باميلا اللي هي اون استوار فغي رمضان مزيان باميلا اكزاكتومون باميلا سي اون استوار فغي انا ديما ما نقدرش نكتب اون شونسون الا ما كانش الالهام جاي من واحد ليستوار اللي هي فغي واقعيه بزاف ديال الناس قالوا بان باميلا كتب غير هكذا مي نو باميلا واحد البنت اللي اكزيست كاينه وتلاقيتها وشفتها حيت خرجت باميلا ما عاودتش تلاقيتها كاع ولا مشيت نقلب عليها باش نقول لها صوب باميلا ما عاودتش لقيتها المهم موراها صوبت رمضان لحقاش دوزت رمضان بوحدي من بعد ما دوزته مع العائله وهذاك الشيء لقيت راسي بوحدي صوبت هذاك الالبوم ديال سفر ابري صوبت الالبوم ديال ايامي اللي فيه الاغنيه الاولى هي الله الوطن الملك كما كنت بديت الالبوم ديال سفر بديتو بلادي عاوتاني بديت الالبوم ديال ايامي بالله الوطن الملك ابري دزت دايور هادو كاملين كانوا لي زارونجمون ديال هشام خاتير وخدمت مع رشيد محمد علي حتى هو وابري خدمت لي سينجل الاغنيه ديال خدمت بزاف تاع الاغاني سينجل مع باتريك بغيال خدمت مع شادو كريس خدمت مع كنزا فاغا المورسو ديال شادو كريس تبارك الله كان دار ان غران بوز فوالا اكزاكتومون كنا صورنا الكليب في ابيجون في الكوت ديفوار ابري صوبت لا شونسون ديال مول شاتو في دي جي سول اي اللي كانت لقات واحد النجاح كبير ونجاح جوستومون كبير بزاف هذا السؤال اللي بغيت نسولك انا لا رونكونتر يونس ديدي سول اي واش سي ان تورنون دون لا كارير ديالك لا رونكونتر كيفاش جات الاغنيه ديال مول شاتو كانت في 2013 هذه الاغنيه هذه صوبات في 2013 اغنيه ديال مول شاتو اشاك فوا كنت كان ارونجيها ما كانش كيعجبني لارونجمون ما كنتش كنقول بانه بحال ان كوستيم سور ميزور بحال الكوستيم ما كيجيش عليها ولا اللبسه اللي ملبسينها اللي هي لارونجمون التوزيع الموسيقي كيجيها شي شويه ماشي هو هذاك على حسب الاذن ديالي تلاقيت دي جي سول اي غراس ا ماريشال لي باس ان غون بونجور الا كان كيسمعنا ماريشال كان جا عندي قال لي بغينا نصوبوا واحد لا شونسون سميتها باي باي هاد الاغنيه هذه قلت له مع من غادي نخدموا قال لي كاين فيها حاتم اش كاين كنسلم عليه حتى هو وكنبلغ له السلام ديال الحار كاين حاتم اش كاين دي جي سول اي وكاين ماريشال وصلنا لتما لقيت بان دي جي سول اي ارونجور مجتهد كيقلب ديما على لا بيرفيكسيون هذه كيبغي اش كيدير كيبغي داكشي اللي كيدير و جي بروبوزي مول شاتو
ابخي هذيك لا شونسون ديال باي باي عايش مستوني تمشات مزيان وعاود تعيط له موراها قلت له راني بغيتك في واحد لا شونسون اللي هي بالنسبه لي انا راها توب. قال لي شنو هي وبدينا كنضحكوا هكا في التليفون. قلت له بغي مول الشاطو اللي عنده باطو. قال لي وزيد. قلت له يحضر لها لي كادو سون بروبليم. قال لي زيد. قلت له انا شيري ما عندي والو كنهضر معاه. زيد فاش كنقولوا الكلمه بدا كيضحك. تلاقينا صوبنا لا شونسون ديال مول الشاطو. ابخي دزنا الكليب. هاد الكليب ديال مول الشاطو حتى هو كنصوبو دايوغ يونس راقي والرياليزاسيون لا ديريكسيون ارتستيك ياسين رامي لو ميم جروب اللي خدم معايا في اي لاف يو. هاد الاغنيه هذه كانت كامله ديكاك في التورناج ديالها. وصلت لمراكش. قلت لهم لمراكش لا ما نفيلميش في مراكش نفيلميو في السعيديه. انا كنقول بغي مول الشاطو اللي عنده باطو خصني باطو كاين في السعيديه. مشيت حتى السعيديه ما قال لك الباطو البحر هايج ما يخرجش هذا الباطو هذا. قلت لهم نتصور حدا البحر حدا الباطويات كاملين. المهم غير دي زيستوار. المهم بقينا كنموتوا بالضحك وداك الشيء والحمد لله الاغنيه لقات نجاح. وكتبنا في لا فان تاع الاغنيه ديال مول الشاطو اسويفغ من بعد واحد النجاح اللي هو كبير مول الشاطو. شنو غادي تقدر دير؟ صعيبه القضيه الا خرجت شي اغنيه غير هكذا تقدر تكون واحد لاشوت اللي هي خايبه. انت راك ارتيست وعارف هذا الشيء هذا. اما سويسيد ارتستيك اما ذبحه ولا ذبحه. جاتني ليدي ديال بما ان الناس كيقولوا لي مول الشاطو في الزنقه مول الشاطو قلت اجي انا ماشي مول الشاطو ما والو. انا كنتيق شي مرات. انا شي مرات كنت كنقول مول كنشوف شي باطو وكنوقف حدا ذاك الباطو. المهم مره كنمشي بعيد وقلت اجي ندير موتور السونتروا ديريكسيون لاكوط بان هي غادي تفكر حيت كانت معايا انا في السونتروا. يا مات ماكينوا يا مات قبل ما تمشي مع مول الشاطو هي لو باسي. رجعوا بزاف لو باسي حيت كانت كدوز معايا لي بون مومون موتور السونتروا ديريكسيون لاكوط. شعلك طاير في السما ماشيري ونضربوا لاغوت يعني هذه مأزمه كعقله عقلات عليها. هذا الشيء هذا كامل هاد لانسبيراسيون بليس لو كليب كان زويون والدراري كاملين خدموا مزيان يعني ماشي يقصروا من حق هاد الاغنيه هذه. دي جي سول عاود لارونجمون بليزيور فوا. يونس راقي عاود المونتاج ديالو بليزيور فوا. خدمنا فيها 6 موا ولا اكثر. هذا الشيء هذا هو اللي جعل بان يكون هذا النجاح هذا فريمون في هذا الريزولتا اي بارفي صراحه. الله داكشي مانيفيك. اون اي اون سيسيون لايف pour le plaisir de vos oreilles juste pour vous faire plaisir. نتوما كتسمعونا un peu partout dans le monde. www.medinafm.ma ou l'application smartphone, c'est possible de nous écouter film Makencho. Tout de suite, on va se faire plaisir. C'est Abir au micro, Yassine Ronaldo à la guitare et puis Hamza l'assistance. C'est Cross, Pepe à la guitare. Tout de suite pour le plaisir de vos oreilles. Maestro, tfadlou. لما بدا يتثنى لما بدا يتثنى أمان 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 حبي جمال فتنا أمان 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 أمان
Live and direct, Medina FM, c'est ça, c'est la joie, c'est la bonne humeur et surtout c'est la bonne musique. كنشكروا الأخت عبير على هذيك la session live et franchement merci infiniment. Merci à toi, merci à vous كاملين بكم. artistiquement تعيشي اللقطة. En fait لما بدايت ثنا علاش جيت في لو سي دي حيت بزاف الناس يقدروا يقولوا لي c'est une chanson consommée. أنا pour moi c'est une chanson de patrimoine أندلو جينيرال يعني ألحان شرقية ولكن كلمات أندلسية كتبقى. اخترتها pour dire à tout le monde que حتى القدود الحلبية وهذا تعتبر من الأندلس ماشي تعتبر فهي موسيقى أندلسية aussi. C'est pour ça. Et puis je voulais جاني ديك الطوكي ديال الشرقي شويه باسكو j'ai commencé par الشرقي avant la musique andalouse. Donc جاني ديك الطوكي ديال حكا الشرقي ونهوان الشرقي و je voulais montrer ça à travers ce morceau là. Ça fait plaisir. En tout cas, moi je te remercie pour la prestation vocale. On va passer à la session live avec Younes. Younes قابط la guitare. مرحبا بكم tout de suite maestro خذ راحتك. واللي بعيد على حبابه ويا كيف فوت رمضان غريب وبراني مع القلم يا حسن وعوني انا راني في غربة وانا غريب وبراني وحدي ما لقيت لمان ويوم العيد السعادي مبروك لما نقولها ما جهتش على السراب ونفات ماشي كيما بلادها الغاشي كاملة غضبانة ماشي كيما بلادي انا قلتي ما كاين والو بصح القلوب شبعانة لي واللي درته يا انا خويا وفي الغربة عطيت له نيتيا وراه العيبها بيا وفي بلادي ساكن حومتيا رماني كالحوتانة وزمان راه يدور انا سبتك من عدياني اللي خليتهم ورايا رماني لباري بالليل مازال جنة نعرف والو وبيدي ذاليزة وندور وما فهمت في الدنيا والو الشونزيليزي غالية ولا توري في العالية يا لو كان من الرحمن هنا يا من فوت رمضان يا لو كان من الرحمن هنا يا من باتو يا واللي بعيد على حبابه كيف فوت رمضان غريب وبراني مع القلم يا حسن وعوني يا راني في غربة وانا غريب وبراني يا وحدي ما لقيت لامان يا لو كان من الرحمن هنا يا من بات ويا يا لو كان من الرحمن وهنا من بات ويا علي تبارك الله عليك سبايوس تبارك الله عليك الله يحفظكم لايف اون ديريكت الله يستر عليك تشاو عابر ما كاين لا اوتو تيون لا بيست لا دوبلاج لا والو الكفاءة الصوتية الفري
الكفاءات الصوتيه حقيقيه تبارك الله عليكم. Franchement تبارك الله عليك. Merci pour ce cadeau. Merci Abir aussi pour cette prestation. On revient aux artistes et Abir précisément نسولك la petite question. Justement d'abord tu es à fond dans l'andalou, l'album et tout. Mais tu penses pas à faire un truc beaucoup plus de ton âge, un peu jeune avec ta belle voix et tout. Est-ce que tu veux pas vraiment faire un truc tendance, un truc qui parle un petit peu à la jeunesse? Est-ce que tu penses pas à faire un truc pareil? شنو نقول لك انا باقي شويه مرونه franchement pour te dire la vérité parce que à chaque fois il y a beaucoup d'idées qui se passent dans la tête mais au moins عرفت راسي انني je veux travailler sur la fusion كيف ما كانت المهم le fait de mélanger beaucoup de styles هذا هو عرفتي c'est mon fantasme واقيلا vraiment j'adore هذاك القضيه de fusionner. Maintenant بحال قلت لك le CD كانوا فيه des reprises, il y a que des reprises. Il y aura inchallah une dernière, j'espère une dernière reprise اللي غادي دار اللي كنت ديجا سجلتها في لو موا دافريل وفي الاستوديو زاويه حميد الدوسي. Mais finalement وقعوا beaucoup de choses, beaucoup de trucs اللي خلاو لو بروجي انه يتعطل شي شويه. هذاك لو بروجي اللي يمكن غادي تفاجئوا به شي شويه parce qu'il y a un mélange de tout. Il y a un mélange d'univers, on va dire. Il y a un panaché, بغيت lancer ou à travers le projet inchallah je vais recevoir des commentaires des gens et comme ça je vais cibler plus ونعرف الناس شنو كيبغيو اكثر ونشوف كيفاش نزرع على الطوش ديالي في شي حاجه جديده اللي غتكون avec des nouvelles paroles et avec des nouvelles compositions ان شاء الله يا ربي. Ça marche. Merci infiniment pour ta présence, ta prestance. شكرا parce que ça me fait plaisir d'être parmi vous là. Younes, ça me fait plaisir de te revoir ou j'espère bien te revoir bientôt aussi. C'est très gentil, là c'est un plaisir. Ouais, je suis très heureuse pour toi parce que tu as trouvé ton style. Anna, je suis toujours à la recherche d'un fou style. Donc, malheureusement, le temps qui nous est parti touche à sa fin. Merci beaucoup. Mais malheureusement, غادي نقول لك كل واحد فيكم تبارك الله هرم بوحدو موسيقيا. دونك خصني بزاف د الوقت. مازال غتوليو وترجعوا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي avec plaisir, c'est toujours un plaisir. الدراري علي راجي تكنيك توفيق رباني réception de vos appels, les musiciens كل واحد بوحدكم. Merci حمزه à la régie sonore et surtout audiovisuel. Merci. Tallah Flou Walidine, vous êtes sur Medina FM. L'émission c'était Art Smag. Younes et Aïbel, Kislemou alaikum. Et à la semaine prochaine. Aïe.